السلام عليكم، تحياتي أصدقائي. إن شاء الله تكونوا بخير يا رب إلهي. إن شاء الله تكونوا بصحة وعافية، أهم شيء، لأنه بتعرفوا أنتم الصحة والعافية خاصة بهالأيام صرتوا تقدروا شو معنات الصحة والعافية. إن شاء الله تكونوا بصحة وعافية دائما بخير بإذن الله. هلا اليوم صراحة أنا كان في من الأشياء اللي عم أقراها وموضوع الكورونا فيروس، بتعرفوا الأمور هي، فعندي المشاعر مختلطة وعندي أفكار كتير عم تزدحم بذهني، خلينا نسميها. ولكن يعني حابب أشارككم ببعض الأفكار اللي هيك عم تطرح على الموضوع، خاصة بهالخضم هالمعمعة هي كلياتها. ف بلاك كوفي مثل عادة، بلاك كوفي نو شوجر نو ميلك. هلا صراحة أنا بعرف إنه الموضوع جدي وخطير، ولكن لازم نعرف نتعامل معه. لازم نكون هيك فينا أول مرة نحن نتعامل بهيك مع هيك أمور عالمية، خلينا نقول يعني حدث عالمي، بس خلينا نعرف كيف نتعامل معه، نتعلم كيف نتعامل معه. أول شيء موضوع الفكرة الأولى بدي أحكي فيها موضوع تعاطي الإعلام. يا أخي الإعلام هدية إجته هي موضوع الكورونا فيروس. فلانه اخي بتجي يعني انت عم تعطيهم هديه، انه وطبعا بتعرفوا انتم انه الاعلام شغال على مدار الساعه، عم يعطي عداد انه كم صار مره، كم في عندك 100 110 120 130 شخص. هذا كله عم يعطي ضغط نفسي للناس عم تتفرج على هيك وسائل الاعلام بشكل عام. وكمان بتعرفوا انتم وسائل الاعلام الناس بتحب الدراما كثير، ووسائل الاعلام كمان بتنبسط اكثر، بتعطيهم دراما اكثر واكثر. فهي شغله كثير على فكره بتخلي انه الواحد يتشنج أكثر وممكن يخاف أكثر. هلا بدي أحكي بموضوع كمان، موضوع هو موضوع الفيك نيوز. أوكي، موضوع الفيك نيوز اللي هو من المواضيع اللي حبها كثير أنا، واللي اشتغلت عليها وعندي أبحاث بهذا الموضوع. الفيك نيوز، الأخبار الشائعة يا أخي هي في كل مكان، مو معقولة. هلا تبعا لوكالة أنباء الواتساب، اوكي، يلي هي يعني العالم عم تتناقل، بتعرفوا بين الاشياء اللي بتاعنا. امبارح بالمناسبه كنت عم احكي مع رفيقي وكانت امه معه، فوالدته معه، فعم قل له انه عم نحكي انا وياها، عم تقول لي خالي عم تحكي باشياء هيك مو معقوله. قلت لها خالي مو معقول، يعني اللي عم تحكي انت في شيء مو صح يعني. قالت لي لا يا ابني انا شفته امبارح على الواتساب. يعني شو شفتي امبارح الواتساب؟ يعني صار هو ريفرنس، صار هو مرجع. فيعني هي شغله خطيره على فكره، خاصه الناس يلي في عندهم حب لنظريه المؤامره. يا اخي كل شيء مؤامره يعني بفكروا فيه. المشكله وين؟ المشكله انه مو بس الناس اللي بتعمل هدول اللي بتحط هيك المواضيع، الناس اللي بتعمل فورورد لإلهم. انا بعرف انه هي شغلات بديهيه للناس كتير، انه بس لازم نذكر فيها معلش، لانه في عالم كتير عم تعمل فورورد، بتعمل شارك هالاشياء، هي الاخبار من جروب لجروب، وما بيعرفوا احيانا شو نتيجه وشو اثر هالشيء اللي ممكن يساويه. بفكروا انه شغله صغيره يعني، بس على فكره ممكن يكون في له اثر كبير كتير، مثل ما حكينا بفراشه بكين قبل بوقت، رح نحكي فيها شوي تانية. فموضوع الفيك نيوز موضوع كتير خطير على فكره. في شركات كتير كبرى، في فيسبوك وجوجل، تويتر حتى عم تعمل، في منظمات عالميه عم تشتغل بموضوع انه كيف نكافح الفيك نيوز، لانه هدول بيأثروا كتير، مو بيأثروا بس على طبيعه سلوك البشر، على تصرفاتهم. على فكره في عالم تخسر ملايين من وراء الفيك نيوز، ففي إلها أثر كتير كبير. هلا هون عم نحصر أشياء كمان على مستوى الستريس تبع العالم يعني، والخوف والهلع اللي عم يصير بالعالم. فلذلك لازم ننتبه كتير من هذا الموضوع الفيك نيوز. وبالمناسبة صحيح اللي أنا اللي حابب إنه يشتغل عنده مشروع إما ماجستير أو دكتوراه وحابب إنه يتابع بالموضوع، أنا كتير بكون سعيد إنه نتعاون مع بعض إن شاء الله بهذا الموضوع. هلا الموضوع الثاني هو موضوع، أو الفكرة الثانية عم فكر فيها، موضوع تعاطي الصين مع الموضوع، مع كيف عم تتعاطى مع هالفيروس. لاحظوا انه الصين على فكره استخدمت كل انواع التكنولوجيا اللي ممكن تستخدمها بالسابق قبل الفيروس، بحيث انه تعمل خلينا نسميه انه تسيطر على الشعب، خلينا نسميها. هلا الصين بالذات عندها هيك فلسفه مختلفه، انه اخي نحن الحكومه بنفهم اكثر منكم يا شعب، بهالمعنى، وانتم لازم تمشوا بالطريقه اللي نحن راسمين لكم اياها. مشان هيك طلعوا الكريدت سكور، بحيث انه كل واحد فيه له سكور معين، يمكن سمعتوا فيها كمان اكيد، وانه لازم واحد يكون جيد والا سكوره رح يقل، وفي له تبعات هالموضوع هذا. فالناس لازم تمشي باتجاه معين رسمت لها اياه الحكومه بهذا الشكل. هلا بغض النظر صح ولا مو صح، هذا شغله ثانيه مختلفه تماما، لكن عم نحكي انه الحكومه استخدمت يا اخي الارتفيشال انتليجنس، الموضوع الذكاء الصنعي، استخدمت الدرونز، هلا عم تبعت الدرونز مشان للناس اللي بعاد باماكن نائيه. استخدمت شو كمان؟ استخدمت التعرف على الوجوه. هلا التعرف على الوجوه كان استخدم زماناتهم مشان تعرف الناس وتعرف تصرفاتهم هالامور هي. هلا مشكلة انه هلا صارت تقول لهم انه حطوا كمامات، هلا صارت كمامات ما عاد يقدروا يكتشفوا وجوههم. فهلا الحكومه قالت لهم لا بتحطوا الكمامات، ولكن رح نعمل لكم نحن تراكينج بطريقه ثانيه. فصار هلا انتم كل واحد بده يروح
يشتري مثلا دواء لارتفاع درجه الحراره او شيء، او دواء بده يروح ياخذ الاي دي تبعه ويقول انه بيستخدموا هن الالي باي ووي تشات بشكل اساسي. استخدموا هالتولز الموبايل ابس الاساسيين عندهم بالصين، بحيث انه اي واحد يعرفوا انه شو اشترى ادويه، ويحللوا هالمعلومات هاي وبيبعثوا له بعدين على الموبايل تبعه باركود يلي هو كيو ار كود او مثل الباركود يعني. فبيطلع على موبايله انه هو يا ترى جرين، اذا كان الباركود جرين معناته هو بالسليم، اذا كان هو يلو اصفر معناته هو لازم يحجر على نفسه او يقعد 7 ايام بالبيت، اذا كان ريد معناته لازم يقعد 14 يوم وما لازم يطلع الا لحتى يعمل نوتيفيكيشن مره ثانيه يقولوا له. فاي وين ما كان راح لازم يقدم هالشيء هذا الباركود. وبالتالي لاحظوا انه هون عم يستخدموا التكنولوجيا بحيث انه يسيطروا على موضوع الفيروس او الكورونا فيروس هذا. هلا هون ممكن نسال سؤال يا اخي، طيب هلا هون في سؤال منطقي وسؤال، وبالمناسبه بعد ما يخلص الموضوع، بعد ما يخلص الفيروس ان شاء الله بيخلص، مو معناتها انه هلا راح الحكومه تقول اخ والله خلصنا من الفيروس لكن خلينا نشيل كل هالاشياء اللي عملناها هلا ونرجع فريش مره ثانيه. هذا الكلام مو هلا اجت هديه، هي الحكومه الصينيه اجتهم هديه هي الشغله، لانه بيزيدوا القمع اكثر بيقدروا يعملوا ضغط على الناس اكثر، وبالتالي راح تستصعب كثير امور الناس انه ما راح ترجع لورا. موضوع هاي البرايفسي نساء، انه انا بشتري وبساوي كل شيء عم ساوي انا مثبت عند الحكومه بطريقه ما. وبالتالي في هون سؤال جدلي، هون انا بدي اسمع منكم يعني يا اخي، اذا الحكومه بدها تسيطر على الكورونا فيروس، هل هذا كلام يبرر انه انتهاك خصوصيه العالم، انه يعرفوا كل واحد شو اشترى وشو باع وين راح وين اجى وين وكذا؟ هذا الكلام جيد، انه الاخير الهدف نبيل انه بدهم يقضوا على الفيروس، ولكن هون بنفس الوقت انت عم تنتهك خصوصيه العالم. يا اخي انا شو بدك فيني تعرف تصرفاتي وتعرف اشياء، لانه في اشياء هيك مو صحيحه. وبالتالي هون ندخل بجدل. حابب اسمع منكم صراحه انه هذا السؤال ما سهل الاجابه عليه، ولكن شو الافكار العامه اللي حابب انه تفكروا فيها. بالمناسبه كمان الصين بتعرفوا انه سكرت على كل شيء، بس في لسه في خط لينك هيك لسه الصينيين بيقدروا ينفذوا منه، هو الجيت هاب. الجيت هاب المعروف اللي انتم بتعرفوه يلي هو الاوبن سورس ريبوزيتوري او سورس كود ريبوزيتوري موجود بامريكا بتعرفوه. هلا هذا مفتوح لساته، الناس عم تحط هنيك معلومات، بتبعت لهنيك وبتبعت المعلومات اللي من جوا شو عم يصير بالصين لبرا، لانه بتعرفوا انتم ما بنعرف شو عم يصير جوا تقريبا، شو بيطلع من الصين حسب الحكومه. المهم فالناس عم تحط المعلومات، هاي المعلومات تستفاد منها بالتجارب بالابحاث العلميه، بشوف شو عم يساووا هن الناس، والداتا عم تطلع لبرا بشكل او باخر. وبالتالي هاي شغله جيده كثير، انه شوفوا كيف الصينيين عم يحاولوا يلاقوا اي طريقه بحيث انه يطلعوا للعالم الخارجي. هلا في هون نقطه معناتها، طيب يا اخي بتعرف شو معناتها هلا الشغله مو مثل قبل. يعني كنا نحكي قبل اذا كان جارك بخير انت بخير، بعدين كنا نحكي اذا كانت دولة جارة تبعك بخير معناتها انت بخير. هلا الشغله ما عاد صارت والله هيك، لازم تكون الكون كله بخير لحتى انت تكون بخير. يعني قبل هلا يعني معناتها اذا واحد بالصين فقير كان او ما بعرف ثقافته كيف خلته انه ياكل هيك اشياء ويطلع هالفيروس عنده، مو معناتها انا بالسليم ما دخلني فيه هو يصطفل. هاللي قاعد بالصين ممكن ياثر فيني بشكل او باخر. حكينا المره في الفيديو الماضي اذا بتذكروا عن الاير بي ام بي، اذا بتذكروا حكينا انه موضوع انه اذا الفراشه اللي رفت جناحتها بالصين كيف لها تبعات. هلا هذا اللي اكل الاشياء وصار الفيروس هنيك، هلا ادى الى انه تفلس شركات ببريطانيا، مو صار بس اعصار بامريكا، صار تفلست شركات بكل انحاء العالم، وصار في بتعرفوا انتم صار في يعني في اعاصير في كل انحاء العالم مو بس بامريكا. فعمليا يمكن لازم البشريه هلا تفكر بطريقه ثانيه بعد هالفيروس. على فكره مين بدي يسمعك يا اخي؟ والله مين بدي يسمعني؟ بعرف ما حدا يسمعني، بس عم فكر انا كانه يا اخي اذا لازم يكون في نظام صحي عالمي مختلف، يعني مثلا يعني نظام عالمي كلياتهم نعتمد عليه، يكون في ستاندر معين. يعني ليش مثلا في عندنا نظام مرور عالمي، كل العالم عنده اشاره مرور وحده هي معرفه ستاندر، كل العالم عندهم الباسبور موحد ستاندر، ليش ما بيكون كمان في نظام ضمان صحي مينيموم على الاقل لكل انحاء العالم موحد كمان؟ لانه اذا واحد قاعد بجنوب افريقيا وما عنده النظام الصحي هذا، ممكن كمان يصير في عنده فيروسات ينشر لي اياها في كل انحاء العالم. وبالتالي يعني موضوع هون يمكن يصير في ما بعرف شو ابحاث ثانيه، افكار ثانيه، ما بعرف صراحه شو ممكن يكون. بس بكل الاحوال الفكره الاساسيه اللي بدنا نحكي فيها هلا، او الفكره الختام خلينا نسميها، هي موضوع اهم من فيروس كورونا او كورونا فيروس، اهم من فيروس كورونا،
هو موضوع فيروس الخوف، خلينا نسميه الهلع اللي عم يدور بين الناس. هلا باختصار انا برايي انه الناس لازم يعني وانا بيناتهم عم بذكر حالي وذكركم انه موضوع الخوف يا اخي هي ما هي شغله يعني هي شغله انه لازم تفكر انه كيف انت كيف نسميها، انه اخي انا ما بعرف اسيطر على فيروس كورونا، ما بعرف اسيطر عليه، بس بقدر اسيطر على الخوف اللي عم يجيني هذا. فشو بساوي انا؟ على الاقل باكل بشكل صحي، بلعب رياضه، بنام منيح، ببعد عن الناس، ببعد عن الاشاعات والاخبار الكاذبه، ببعد عن النيوز، تحاول تخفف كثير من هي الاخبار اللي بتسمعها كل يوم عن الموضوع هذا، لانه هذا كله بياثر على مناعه جسمك. بالمناسبه هذا كله فعلا بياثر على مناعة الاخبار الكاذبه والاخبار، هي شغلات كلها بتجي بتاثر على مناعه الجسم. فذلك انت لازم تكون هلا بمناعتك باكبر ما يمكن. يعني النصيحه اللي بقول اياها امبارح رفيقي، عم اقول له يا اخي لا تمرض. عم يقول لي شو ما تمرض؟ عم اقول لك ما الواحد خايف يمرض. عم اقول له النصيحه انه لا تمرض، يعني انك لا يعني هلا لازم ما تكون بموقف انك تضعف مناعه جسمك او تخلي جسمك يكون ضعيف. فخليك مناعه قويه، لانه بتعرفوا انتم صارت معروفه هي كمان انه اللي الفيروس ما بيصيب او يعني اثره ما بيكون الا على الناس اللي مناعتهم ضعيفه نوعا ما. فاتمنى يعني تكون هيك افكار هيك فادت البعض، وقد تكون هيك اهم شيء انه الواحد يكون بوزيتيف. وهي شغلات يعني طبيعي انه الله سبحانه وتعالى بعث لنا كثير اشياء، يعني في كثير اسباب للموت، مو بس هي الشغله الوحيده، ولكن لازم نعرف نتعاطى معها بشكل هنشوف بوزيتيف وبشكل هيك ايجابي، ونعرف انه هي شغله احدى الاسباب اللي ممكن انه وقد تكون هي يعني مفيده للناس تصحى وتتذكر. ولا تنسوا كمان الحلقه الماضيه اللي حكينا فيها عن موضوع انه شلون ممكن تكون هي كمان تفكر فيها بطريقه بوزيتيف او بطريقه انه تحفزك تحفيز ذاتي، لانه الشخص الذكي انا اللي بعرفه انه من اي حدث ممكن يصير بالدنيا ممكن يقلبه لشغله يستفيد منها، وليس هو دائما انه اي حدث على فكره الانسان الذكي والشاطر والسكسسفul فعلا اي حدث بيكون عم يصير حواليه بيروح بيدور على انه وين في ايجابيه ممكن استفيد منها. وهي شغلات التحفيز اللي حكينا عنها المره الماضيه كمان ممكن شغلات ايجابيه، ممكن حتى انك تهتم بصحتك كمان هي شغله ايجابيه. تشوف انه كيف الناس صارت تتعامل مع الموضوع هي شغلات ايجابيه. كيف ممكن انك تصير تفكر لسه ابعد وباعمق من الاشياء اللي انت كنت تفكر فيها كمان هي ايجابيه. كل الامور هي وكيف كيف الناس كيف اصلا الهلع بدور بنا، كيف ممكن انك تقنع اللي حواليك، كيف ممكن انك تبث فيهم روح الطمأنينة خلينا نسميها، كمان هي اكسبيرينس وكمان شغله ايجابيه. فاتمنى تكون ايجابي انت كمان هلا، وتضغط على زر اللايك ان شاء الله، وباذن الله احب اسمع تعليقاتكم ان شاء الله، وبشوفكم ان شاء الله بالفيديو القادم. سلامات.